تحية للأحرار أينما كانوا. رسالتي للص والسارق والشفار ديال محمد السادس. ما قدكش محمد السادس جميع ثروات الوطن، ما قداتكش 31 مليون اورو في الشهر راتب شهري. الان كتسرق لنا الاملاك ديالنا وكتريب لنا ديورنا وكتسلمها للصهاينه. يا الحلوف، انت حلوف يا الكلب. شوف مراة، شوف اللي كتكذب عليا وكتجي تقول لي شعبية العجيز، شعبك العجيز واه ماشي شعبك العزيز، شعبك العجيز. ما قادرينش نهضروا، خايفين، كلشي خايف، الكلاب ما عندناش الرجال. شوف الكلب، هادي الجدة ديالي كتخرجها، شوف كي كتخرجوها انت والكلاب اللي جايبهم. هادو صهاينة، هادو ماشي مغاربه، هادو حاشا يكونوا مغاربه. هاد الكلاب اللي جايبهم كل شيء، هاد الكلاب السيمين المخازنيه العسكر كل شيء، نعلة الله عليكم الى يوم الدين. الخونة حسابكم معنا احنا الاحرار. واسمع يا الكلب ديال محمد السادس، كما طاح العلويين ديال الشام غادي يطيح العلويين ديال المغرب الاقصى، ومازال نجلسوا امك على القرعة ومازال نحاكموا امك يا الكلب. العلويين خونه، ورثتوا الخيانة ابا عن جد يا ولاد الكلاب. وتاكد ساعتك قربت، لان الظلم بزاف يا ولد الكلبة. غادي نوضوا لامك، غادي تدفعنا الحرب اهليه يا ولد الكلبة يا الحمار، انت والخونه اللي معك، نعلة الله عليكم الى يوم الدين يا الكلاب. وانتم يا الشرطة ويا الامن الوطني ويا المخابرات ويا الجيش، حسابكم معنا يا الكلاب. محمد السادس باقي له سويعات وما يعقلش عليكم محمد السادس. اما الخطباء والائمة ديال المساجد ورجال الدين، نعلة الله عليكم واحد بواحد يا الكلاب يا الشمايت. ما كتشوفوش خواتاتنا وخوتنا راهم كيسلبوا لنا الاملاك ديالنا، الصهاينة استعمرونا يا الكلاب. ما كادر تكلب ولا قرد منكم يا الخطباء يا رجال الدين يا الشمايت. انا قطعت الياس ديالكم من اللي قبلتوا الخطبة.